هقول لك على منتج مالي يطلع لك عائد دوري وتقدر تفكه في اي وقت. حل الفزوره دي في الصندوق، مش اي صندوق، صندوق الاستثمار. في الفيديو ده هعرفك على اسباب مهمه تخليك تستثمر فيه فلوسك. بس الاول انا سلمى القزاز وده علم الجيب. أول سبب هو المرونة. أول لما بتشتري وثيقة في صندوق استثمار أيا كان إيه بتقدر تبيعها تاني يوم، على عكس أوعية ادخارية تانية في البنوك زي الشهادات، لأن أول الشهادة لما بتتربط ما بتقدرش تكسرها إلا بعد 6 شهور. لكن مع صناديق الاستثمار تقدر تتابع سعر الوثيقة على حسب نوعها وتبيعها في الوقت المناسب ليك وعلى حسب احتياجك. تاني سبب هو نسبة المخاطرة. الصناديق متنوعة جدا ما بين عالية المخاطر ومتوسطة المخاطر ومنخفضة المخاطر. كل صندوق ليه مدير مهمته تعظيم العائد للمستثمرين. صناديق منخفضة المخاطر بتستثمر في أذون الخزانة والودائع والشهادات البنكية، والمتوسطة المخاطر بتعمل ده برضو مع بعض الاستثمارات في الأسهم، وعالية المخاطر بتكون في أسهم البورصة، ودي زي ما فيها مكسب كبير جدا ممكن نسبة الخسارة تكون عالية جدا. ثالث سبب هو التنوع. العائد في صناديق الاستثمار متنوع حسب النيد بتاعك، في عائد دوري وعائد تراكمي. الدوري بينزل لك في حسابك، وفي التراكمي اللي بيزود بيه قيمة الوثائق بتاعتك، وفي دوري تراكمي وده بيكون ميكس بين الاثنين. والصناديق بتختلف على حسب الجهة اللي بتشتريها منها، وتقدر تعرف ده من الموقع بتاع البنك اللي عايز تستثمر في الصناديق بتاعته. لو انت ليك تجربة مع صناديق الاستثمار اكتبها في الكومنتس عشان الكل يستفيد.